اذا مشاهدي تطبيق قناة شوف تيفي، مرحبا بكم في هذا المباشر من امام المستعجلات التابعة لمستشفى بن مسيك بمدينة الدار البيضاء. كيف كتشوفوا عدد من الامهات والاباء اللي جايين هنا للمستشفى من اجل معرفة المصير ديال الابناء ديالهم، هاد الابناء اللي كلاو ما يسمى هنا في هذه المنطقة عندهم في سباته سميتها الخبزة العجيبه. كيف ما سمعتوا، اجي عندي اخويا، اجي عندي. معنا احد، انت عندك شي واحد من العائلة ديالك ضحيه، ياك؟ الاخ ديالك. شوفي في عاودينا شنو وقع، شنو عندك، شي وليدك هنا؟ ولد بنتي، انا مربياه. البارح في الليل ماشي 5 العشيه، قال لي: المهم انا كلت ديك الخبزة العجيبه، وجا كيتقيا يرد، وانا نقول له: سير اوليدي انا سير نعس نعس. الدري دابا ملي فاق ماشي 3 ولا ما قدش ينوض، كينوض ويطيح. عاد جات واحد المراة جارتنا، قالت لي: راه ولدي نعستو.